يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. شحال من دموع مش معنا كبرشنا نسيم حلو. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. شحال من دموع قبلك وقبلي. ليك انا وقف. انيس، هلا ال minimum بتغني بال prime number 10 هيك، يعني انا بلاقي انه لاول مرة بعتبر حالي سمعت انيس عم بغني. قبل بحياتي ما كنت عم بسمعك عم تغني، انا كنت عم بقول عم بيحاول. هلا انت نجحت بهيدي ال performance بالذات لانه لونك، وهيدا موسيقتك، وهيدي غنية هي الضربة عندكم بيئته. برافو، الانسان ابن الارض، فهي الغنية لك يعني طبيعي تبرع فيها، بس كنت بتوقع منك يعني تسمعني بالبرايمات اللي قبل هيك نوع performance. هاي اول مرة بسمعها، يعني هذا الشيء كمان ما كثير معك ضدك لل prime 10 لتصير تصير توصلني اللي بدي اسمعه منك. Not bad، حلو انيس ده هال performance بس. مش performance ده هال performance بس الجاي. انيس برافو، اول مرة بسمع نغمة من صوتك، نغمتي عن جد، كنت عم بسمع نغمة. برافو انيس. مزبوط؟ ايهاب شو رايك؟ غنى غنى هلا اذا ايهاب اعترف انه هالمرة غنى. برافو انيس. يلا مشي.